السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر عاجل: سيول وأمطار غزيرة تضرب السعودية من أول اليوم. كشف المركز الوطني للأرصاد الجوية بالمملكة العربية السعودية عن حالة الطقس ببلاد الحرمين الشريفين، وذلك بعد السيول التي ضربت عددا كبيرا من دول الخليج العربي خلال الفترة الماضية. وكانت سلطنة عمان والإمارات العربية المتحدة قد واجهت سيولا وأمطارا رعديا خلال الساعات القليلة الماضية، حيث شهدت الشوارع هطول المياه والتي أدت لوفاة أكثر من 17 شخصا، بينهم 9 طلاب وفقدان لا يقل عن 5 مواطنين بسلطنة عمان خلال الأيام الماضية. وأكد المركز الوطني السعودي للأرصاد الجوية عن أن هناك حالة مطرية غزيرة تشهدها المملكة العربية السعودية، وسيول وزخات برد تضرب البلاد، وذلك ابتداء من اليوم الجمعة وحتى الثلاثاء القادم. حالة الطقس المطرية الغزيرة عن المملكة وسيول وبرد من اليوم الجمعة حتى الثلاثاء القادم محددة على مناطق معينة مثل جيزان ونجران وعسير والباحة ومكة والرياض بما فيها العاصمة المدينة حائل القصيم الحدود الشمالية الشرقية. وحذر المركز المواطنين من خطورة السيول والأمطار الرعدية التي تشهدها البلاد اعتبارا من اليوم الجمعة الموافق 19 من إبريل الجاري، والتي من المتوقع أن تكون كثيفة في العديد من المناطق بالمملكة العربية السعودية. وكانت المملكة العربية السعودية قد واجهت طقسا عنيفا خلال الفترة الأخيرة، وذلك بعدما جاءت تقارير الطقس بتعرض البلاد لمنخفض جوي قوي خلال الفترة المقبلة. دي أخبار اليوم اللي الإخبارية السعودية نشرتها. كلنا ندعي الله يحفظ بلد الحرمين الشريفين ويسترها معاهم يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.